اجي، علاش انقرضت الديناصورات وشنو هو سبب انقراضهم؟ الا رجعنا بالزمن تقريبا 65 مليون سنة، وبالضبط في الزمن الطباشيري، كان في هذاك الوقت الديناصورات مازال عايشه على الارض، ومن طبيعة الحال كان منها اللاحم وكان منها العاشب. ولكن السؤال المطروح هنا هو كيفاش مخلوقات بهذا الحجم الكبير انقرض بمره؟ نضرب معاك like ودابا غادي تعرف. كاين ثلاثة ديال النظريات. النظرية الاولى كتقول انه كانت كائنات كتغذى على البيض ديال الديناصورات، وهذا الشيء هو اللي ادى للتوقف ديال التكاثر ديالهم حتى انقرضوا، ولكن هذه نظرية ضعيفه. والنظريه الثانية كتقول انه كان شي جرثومة اللي تسببت في وباء وانتشر ما بين الديناصورات، وبالتالي هذا الشيء هو اللي ادى للموت ديال كل الديناصورات، ولكن هذه ايضا كانت نظرية ضعيفه. اما بالنسبة للنظريه الثالثه، واللي هي مقبولة في الوسط العلمي بنسبة كبيره، انه كان نيزك ضخم ضرب الارض بسرعة 64 الف كيلومتر، لدرجة انه دار حفره في الارض القطر ديالها 180 كيلومتر، يعني كان انفجار كبير بزاف. وسبب هذا الانفجار درجه حرارة وصلت ل 6000 درجه مئويه، واللي بسببها تصنع غبار قدر يغطي الارض لالاف السنين، وقدر يمنع الشمس منعا تاما من وصولها للارض، وبالتالي درجه حرارة الارض انخفضت حتى تجمدات وتجمدوا النباتات، وقع خلل في السلسلة.